بكم. على بالي جيتكم هاد الخطرة مع وقت الفطور، صحة فطوركم. كاين اللي راهم خدامين وعندهم pause ولا، donc صحة فطوركم صحتكم. هاد الخطرة جيتكم في ال pause تاعكم، بالك تشوفوا معايا شوية les articles جدد اللي راهم عندنا disponibles في joaillerie موراسن، و même تاني les nouveautés، l'arrivage جديد، صوالح promo toujours، صوالح l'affaire. Donc ما تنسوش تاني restez branchés، قعدوا معايا في ال live حتى التالي. غادي نوري لكم شوية homme، femme، enfant، garçon et fillette، و même تاني شوية bébé. Donc toujours مع les articles promo و la nouvelle collection. حاجة واحدة اخرى تاني، حاجة اللي تشوفوها هنايا في ال live عندكم تنجم توصلكم حتى لباب الدار. ديروا لنا غير capture d'écran ورسلوا لنا في الميسنجر ولا واتساب ولا فايبر، باذن الله ان شاء الله توصلكم حتى لباب الدار. تاني les articles اللي غادي تشوفوهم في ال live غادي تلقاوهم كاينين في كاع les magasins تاع جوي مراسل فرنون في العقيد لطفي، و même تاني جوي اوم اللي جاي داخل في العقيد لطفي. Donc اللي يبغي يفوت يضرب طله العشية ولا، toujours رانا حالين حتى 9:30 تاع الليل. الجمعة تاني نحلو من 3:30 حتى 9:30 تاع الليل، والخميس donc عندنا كاع les jours semaine نحلو من 9:30 تاع الصباح حتى 9:30 تاع الليل. Donc غادي ندخلو في رحبه. ايه ثاني بغيت نفكركم وين جاي. شوفوا عندكم هذا الطريق راكم تشوفوا هنايا مع l'autoroute en face المحكمة العسكرية directement. Normalement راه يتبان لكم الطريق. غادي ندخلوا في رحبه ونشوفوا. Donc في ال homme ما غاديش نوريكم بزاف puisque درت لكم live في جوي اوم وريت لكم نيشان راه disponible عندنا. Donc هنايا غادي غير à peu près نوري لكم شكاين. Donc راه عندنا les vestes، donc راه كاين les vestes جديد في les vestes، même تاني راه كاين les promos في les vestes، même ال sweat راه فيهم les promos. راه كاين تاني chemise homme، هادي تاني راه فيها promo، donc اللي يبغوا يلبسوا حاجة كلاسيك. كاين تاني les vestes، هادو كاع راهم en promo. Donc normalement راكم تشوفوا bien les baskets، les demi-bottes. Donc غادي نفوت غير à peu près ونطلع directement لل femme. راه كاين تاني هاد les vestes، donc هادو بزاف اللي كانوا عاجبينهم، donc هادو كاع راهم كاينين هنايا. نجمو تجو هاد ال modèle surtout عجبكم بزاف parce que جاي style unique. Donc راكم تشوفوا qualité تاعه تاني جاية شابه بزاف. شوفوا هادو تاني راهم برومو، كانوا يديروا 900,000 راهم يديروا 799. Donc غادي نطلع puisque الخطرة اللي فاتت ça y est كرهتهم ال homme. غادي نوريكم تاني هنايا les pyjamas راهم يديروا 219,000. هادو la nouvelle collection تاني جدد، arrivage جديد، كاين presque كاع les couleurs و des motifs vraiment شابين. وكاين تاني هنايا اللي جايين قطيفة، donc جايين vraiment des fins. شوفوا هادو كاع قطيفة، شوف وراهم كاينين في كاع les magasins تاع جوي، ماشي غير هنايا يغمراس. كاين اللي يسكن قريب من جوي فرنونفيل ولا جوي تاع العقيد. حاجة واحدة اخرى تاني، donc les bottes، نعاود نوريكم شوية les bottes. شوف دوك نوري لك les sorties de bain. Déjà دخلنا arrivage البارح تاع sortie de bain. دوك نوري لكم les bottes. Donc غير قعدوا معايا في ال live وقولوا لي الصوالح اللي كم باين تشوفوهم ونوري لكم باذن الله. Donc les pulls ثاني كاينين، les pantalons تاع ال jean، les sacs، les demi-bottes. شوف كاين des motifs vraiment شابين. Les pulls la qualité ما نهضرش عليها. كاين ثاني كاع les couleurs، هادو يتنجموا يتلبسوا مع شميز من تحت تكون طويلة شوية وانت راكي درتي tenue. Les pantalons classiques راهم عندنا غير 229,000، donc prix vraiment شباب. كاين في الباج في ال noir، وهادو la découpe تاعهم راهي tendance، donc هادو يجوا شابين بزاف في اللبسه. Les mocassins ثاني راهم كاينين toujours disponibles. Les manteaux راه فيهم ثاني برومو هبال ما يتراطاش. ايه ولا واحد l'affaire بغيت نوريها لكم صح. هاد ال pull انا دائما نهضر لكم عليه. هذا les pointures تاعه les tailles تاعه standard، donc غادي تلقوا les tailles vraiment disponibles ويلبسوا كاع les tailles. كانوا يديروا 200,000 راهم يديروا 119,000. راكم تشوفوا شحال من motif، و chaque motif بزاف فيه بزاف تاع les couleurs. Donc هاد l'affaire اللي بغيت نهضر لكم عليها، عندكم deux sacs ب 249,000. شوفوا deux sacs غي ب 249,000. شوفوا وكاين عندكم شحال من motif تنجموا تخيروا في غرضكم. كيما انا par exemple اللي عجبني هذا جاي classe. شوف كاين تاني كيما هكا. كاين في البيج، كاين في ال rose، كاين presque كاع les couleurs. كاين هاد الموديل تاني يعجبني، جاي simple، شوف marron تاعه تاني جاي شباب. donc هادو كاع راهم زوج ب 249 mille. شنزيدكم les cols roulés اللي عجبوكم، زوج، ثلاثة، ربعة ب 200 mille، toujours راهم disponibles. les pyjamas تاني arrivage جديد، les peignoirs، شوف راه كاين presque كاع les couleurs. كاين تاني les pyjamas هادو اللي يجو غلاض ويدفو، donc surtout صحاب الشرق على بالي بلي راه البرد عندكم بزاف. راه كاين تاني هاد les pyjamas l'affaire، راهم غير 119 mille، 119 الف، c'est tout. 100 mille وشوية صرف تجيب لك بيجاما شابه بزاف، qualité تاعهم تاني شابه، راكم تشوفوا جايين يدفو غاية. شنزيد نوريكم قبل ما نروح ملهيها côté lingerie؟ نضرب دوره خفيفة ملهيه. les godasses تاني toujours disponibles. ايه، les blazers اللي دايما تحوسوا عليهم. كاين تاني هاد les pulls en lin، عندكم زوج ب 299 الف، كاين presque كاع les couleurs، qualité تاعه vraiment شابه، راكم تشوفوا كي يجي. donc ما جايش هادوك les pulls en lin اللي جايين مطلوقين ولا، donc la bonne qualité. كاين هكا في ال rose clair، كاين في ال blanc، كاين في ال rouge، ال bleu nuit، ال beige، ال noir، وثاني كاين بزاف des couleurs شابين. donc هادو كاع la bonne qualité. كاين ثاني les blazers، شوفوا presque كاع les couleurs. les châles تاني دخلنا arrivage جديد. كاين تاني les vestes كيما انا هادي vraiment عجبتني بزاف parce que تتلبس deux faces، تتلبس على هاد ال côté beige وتتلبس على هذا، تجي شابه بزاف في اللبسه وما تدخلش البرد. و les trench-coats، شوفوا كي يجوا دايرين في اللبسه، vraiment يبانوا شابين ويبانوا حاجة de qualité، normalement راه يبان لكم ال tissu. donc مازالهم toujours disponibles. ورينا les ensembles تاع في garçon ولا fillette. كاين تاني les chemises d'hiver. كاين تاني هكا les collants، عندكم تشرو زوج، troisième gratuit. شوف كاين في ال noir، ال grenat، ال bleu nuit، وهاد la couleur vraiment شابه، ال tissu تاعهم تاني شباب. les bustiers تاني toujours راهم disponibles، presque كاع les couleurs. غادي تلقاو تاني les pyjamas، دخلنا nouvel arrivage كيما هادي شابه. كاين تاني هادو اللي جايين تاع قطيفه، شوف كاين plusieurs motifs. donc في les pyjamas vraiment راه عندكم un large choix. كاين تاني côté lingerie بزاف تاني تاع les offres، ماما راكم تشوفوا. شوف بزاف كاع ما تقعدش فيك، لازم حاجه. و les parfums، les cardigans هادو كانوا يديروا 180 الف، راهم يديروا 99 الف، toujours راهم كاينين. بزاف يسقسوني عليهم لا مازالهم كاينين، donc toujours راهم كاينين وراهم يديروا 99 الف. نروحوا لل côté garçon. normalement les trenchs disponibles في يغمراسن؟ oui، disponibles. les prix تاع pyjama à partir de 119 000. ورينا les vestes تاع الشاشره صغار. justement ها ولي راني مجيت côté garçon، شوفي donc هما les vestes، كاين plusieurs motifs. شوفي نتيا، ça dépend ال modèle اللي كي بغيتي تديه. كيما هادو bon prix يديرو غير 349 الف. شوفوا كاين تاني هادو اللي جو شوية طوال، و les tailles فيهم حتى الكبار، 16، 14. donc شوفي نتيا شاكي باغية، راه عندنا plusieurs motifs. شوفوا كيما هذيك vraiment شابه، نقرب لكم باش تشوفوا الموديل. شوفوا la qualité تاعها شحال شابه. le prix تاع les trenchs 399 الف. كاين لي جو بلا doublure، كاين لي جو sans doublure. les joggings femmes s'il vous plaît؟ les joggings femmes عاد شوفوا نعاود نشوف لكم. normalement les joggings femmes عندنا واحد الموديل كان يدير، normalement كان يدير 300 mille، راه يدير 239 mille. normalement راه كاين في ال magasin، normalement راه كاين في les autres magasins، mais vraiment راه عندنا كسموه، راه عندنا affaire شابه بزاف في les joggings، تما تنجمي تجي تشوفي. كانوا يديروا 300 mille، راهم يديروا 239 mille. l'adresse s'il vous plaît؟ رانا في جاي يغمراسن، اللي جاي en face المحكمة العسكريه. كاين تاني هادو les suites تاع تشرو واحد تدو واحد باطل، تاني دائما راهم كاينين في ال bleu، في ال marron، donc كاع les marques Nike et tout. كاين هاد les pulls اللي يديروا 119000. شوفوا presque كاع les couleurs راهم كاينين، ال vert، ال bleu، ال gris، هادو كاع راهم يديروا 119000. كاين هاد la couleur تاني شابه بزاف، كاين هكا في البوردو وكاين les autres couleurs. donc هادو كاع راهم يديروا 119000. بغيت نوري لكم هاد la tenue، شوفوا كي شابه بال doudoune. Normalement هاد ال doudoune، شوفوا كي شابه بها بال godasse. نزيد نوري لكم، راه كاين ثاني les pulls là les tailles من 4 حتى ل 14. شوف راه كاين imprimé simple، كاين ثاني هكا، هذا la couleur شابه بزاف، كاين ثاني بال vert. Donc ça dépend نتوما و style اللي تبغوه. نزيد نوري لكم les motifs اللي هم كاينين منه. هاد la veste vraiment تعجبني، هذه هي la meilleure تاعي في كاع les articles garçons. Donc هاد la veste vraiment شابه بزاف و classe. كاين les ensembles تاع عيد ولا toujours disponibles. شوف justement غادي دروك نروح لل garçons لل fillettes. وانا نقول هنا تاني côté bébé. شوفوا donc راه كاين تاني les grenouillères وكاين même هكا 3 pièces تجيبيها بال bavette، les moufles، normalement ال bonnet تجي 4 pièces. عندكم شحال دير؟ 129000، 4 pièces، grenouillère تاع 4 pièces دير غير 129000. كاين تاني كيما هكا. Donc عندنا presque كاع les modèles، même تاني bébé من 1 حتى ل 4 راه كاين les tailles. Pour un cadeau ولا les boîtes تاني disponibles. Fillettes تاني bébé شابين صوالح راهم disponibles عندنا. Donc شوفوا madame، ça dépend l'âge وكاين تاني ça dépend ال modèle، بصح en général à partir de 299000 les joggings garçons. كاين تاني normalement هادو جدد شابين بزاف، يجو تاع قطيفه. عندكم هاد ال motif شحال شباب. Donc في ال côté bébé تاني fillettes راه كاين بزاف les articles، كاين même تاني les manteaux، les doudounes. وفي ال côté fillettes donc تاني راه كاين les doudounes promo. شوفوا كيما هادو كانوا يديروا 349 راهم يديروا 249000، presque كاع les couleurs. راه كاين تاني هادو كانوا يديروا 550000 راهم يديروا 399000. شوفوا راه كاين تاني هاد الموديل كان يدير 549 راه يدير 449000. هاد ال modèle déjà bon prix يدير غير 199000 وزيد راه فيه normalement affaire شابه بزاف. كاين في ال noir وكاين في ال rose وراه فيه وراه كاين في كاع les magasins تاع جوي. راه كاين تاني les gonettes راهم يديروا غير 29000، des motifs شابين. Les manteaux toujours disponibles و les doudounes تاني راه عندكم فيهم un large choix. هادو كاع راهم برومو، كانوا يديروا 549 راهم يديروا 399000. Les demi-bottes سقسيتوني على ال fillettes، شوفوا راه كاين des demi-bottes شابين normalement هادو جدد. شوفوا كي شابين، شوفوا شوفوا شابين بزاف. Jogging شحال femme fillette ولا garçon؟ S'il vous plaît كاين cardigan fillette en fourrure؟ Oui disponible راهم كاينين. روحي ال magasin تاعنا تاع جوي بيلفو. شوفوا les robes تاني راهم كاينين تاع العيد، نجمو تخطفوا لهم من دروك. هاد الموديل يجي طويل طويل من وقصير من القدام، جاي vraiment شباب بزاف، يجي بيه بال serre-tête. كاين تاني هذا اللي يجي كيما هكا، وكاين هكا في ال bleu. هذه ما رايحة bleu ما رايحة vert، couleur شابه بزاف. ورينا قش bébé. Normalement راني فت على ال bébé، تنجمي تعاودي تفرجي ال live من ال début وتشوفي. Le prix manteau fillette normalement راهم à partir de 399000 ou bien 449000. شوفوا راه كاين des motifs ثاني شابين. Les leggings ثاني على بالي بزاف راهم يحوسوا على les leggings، راهم disponibles قبل ما يكملوا profitez، déjà راه باقي حبات. Donc شوفوا les tailles ثاني راهم كاينين. Grenouillère fillette nouveau-née وشحال؟ هاي تشوفي، غادي معليش نشقالك نضرب طله خفيفة باش تشوفي. Donc شوفي، راه كاين كيما هكا، كيما هادي deux pièces بيها بال bonnet دير 129000. كاين تاني هكا، شوفي هادي بعدا شابه بزاف، تجيبيها بال bonnet دير 139000. كاين تاني هاد الموديل، وكاين هادي تجي 4 pièces. هادي بعدا l'affaire، هادي vraiment خاصك تشريها، فيها ال bonnet، فيها ال bavette، فيها هادي هادو les moufles، وفيها ال grenouillère، ودير 129000. شوفي شحال شابه، vraiment شابه بزاف. فيها même تاني في ال rose. نزيد نوري لك، الا بغيتي لها حاجة دافيه تاني كيما هكا تاني ملاح، ولا تبغي تخرجيها من l'hôpital تاني كاين كيما هكا. هادي تجي فيها 10 pièces. Donc normalement نوريت لك les modèles الشابين. نعاودو نولو لل fillettes. فيها تاني بغيت نعاود نوري لكم les modèles تاع ال demi-botte اللي دخلونا جدد. Donc تاني كاين كيما هكا، هذا يجيب les strass. كاين هذا الموديل تاني شباب بزاف في ال rose، فيه ال rose وفيه البيج، شوفوا شحال شباب. Donc هاد les modèles تاني راهم كاينين. Les vestes تاني toujours disponibles في plusieurs modèles. Les ensembles jogging، كاين اللي سقساوني على les ensembles jogging fillettes. Donc شوفوا شحال راه كاين تاني même les ballerines راه فيهم برومو. هادو راهم كانوا يديروا 180 الف، راهم يديروا 119 الف. شوفوا les ballerines اللي تبغي تخطف من دروك، كاين هاد la couleur شابه بزاف. Les pointures تاني راهم كاينين، كانوا يديروا 180 الف، راهم يديروا 119000. Donc راه كاين تاني les vestes en cuir تاني جايين الداخل مبطنين bien، تما ما كاش البرد كاع كيفوت. راه كاين تاني les cardigans، les sweats، les bonnets، شوف كلشي راه كاين في ال fillettes. كاين تاني les godasses، les chemises d'hiver هكا لي جو دافيين، كاين اللي تجي بالقفالي وكاين اللي تجي بال fermeture. شوف عفوا مدام، شوف راه كاين شحال من couleur. راه كاين تاني bien sûr les pantalons jean كيما هادو تاع pattes d'éléphant، بزاف يحوسوا عليهم و des fois يكملوا les tailles. Donc نعلمكم راهم disponibles باش من دروك تبروفيتو. راه كاين تاني هادو لي جو larges، donc جايين ب les boutons هنايا. شوفوا كاين تاني في ال noir. Donc راه كاين presque كاع les couleurs. وكاين تاني هادو pattes d'éléphant شوالا يديروا غي 119000. كاين تاني هكا les pantoufles راهم يديروا 89000. Les pointures تاني راهم كاينين، شوف des motifs vraiment شابين. واللي سقساوني على les doudounes femmes تاني نعاود نوريهم لكم. Les trenchs تاني كاين بزاف سقساوني عليهم، toujours راهم disponibles. Les bottes كامت ليه راه كاين des couleurs اللي راهم tendance. Donc كملنا normalement live، ما تنسوش profitez le maximum puisque راهم كاينين disponibles les tailles قبل ما يكمل stock في اي دقيقة. ثاني les articles اللي شفتوهم هنا راهم disponibles في كاع les magasins تاع جوي، تلقاو غير différence تاع article ولا زوج maximum. La livraison disponible 58 ولايه. وما تنسيش تبارطاجي هاد ال live مع صاحبتك ولا جارتك ولا ماماك، ومرحبا بكم.